دكتور، من خلال مشاهدي في هذا الورق بقرأ الشيء اللي أنا بحبه كمنذر، إنك تمثل هون مش هذا الورق. من هون تقدر تدخل لعالم هذا المكان، إنك تشتغل على الشخصية ما قبل.